عليكم حبايب قلبي. اليوم كلفتني الحجية بمهمة بأن أشوي ذني الأسماك هاي الصغيرة. اللي يعرف اسم هذا السمك هذا يكتب لنا بالتعليقات حبايبنا. اللي يعرف اسم السمك هذا الصغار، هو صغار هسه هذا، بس اكو نوعيات كبار يصير. اللي يعرف اسمه يكتب لنا بالتعليقات. هالمرة ان شاء الله راح نشوي هذا السمك الصغار، وبعدين اجيب نفس النوعية هذا بس كبار. بس هذا طيب كلش والله، هو صغار. مرة ثانية ان شاء الله راح نجيبه السمك هذا كبار. اللي يعرف اسمه يكتب لنا بالتعليقات. خلي اقربه لكم على مود تعرفون هذا السمك. هذه يا يعني شلت من الدخان مال النار. شوفوا حبايب قلبي، هسه راح نخليه بالمشواية، راح نسد عليه هاي المشواية. نكمل شغلنا. نكمل شغلنا بالمشواية. خليكم ويانا. وهسه كملنا المشواية وخليناه على النار. شوفوا حبايب قلبي، خليكم ويانا. وهذا السمك الزغار طيب والله، كلش طيب هو. اي والله طيب جدا، يعني ما تتوقعونه. كسرنا الحطب. خلينا هسه على ما تكمل النار شوية ونبدي نشوي بيه هذا السمك الطيب جدا. جربوه والله، خوش سمك حلو. بس اللي اريده من عندكم اللي تعرفون لي نوعية هذا السمك او السمكي، يحياكم الله. هسه يا اعزائي كملنا الشوي والحمد لله، وسحمكم العافية.